السلام عليكم اخوان اخوات، كلشي مزيان؟ لاباس عليكم؟ من هنا غتنطلق المغامرة. شوف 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 الربيع، شوف الربيع، الربيع والورود. قلت لكم من هنا تبدا المغامرة ديال ادرار، ادرار اكادير. ولكن شوف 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 على الخوينز. هرب، تديروا الريحة تهربوا. ايوا قلت لكم بغيت نهضر لكم على السوق، سوق الخميس. ايوا خاصهم يقادوه، خاصو هذا يتعاود من الاول، فهمتوني؟ شفتوا هذاك الطوبيس الجديد امل واي، ها هو جاي، ها هو جاي. راه هاد الخط هذا راه تيدوزو منه، حذاري باش تقولوا لي انا ما عارفش. خاصهم يقادوه، خاصو ولا يريبوه ويتعاود من الاول هذا، فهمتوني؟ حيت راه ولا سوق مكرفص. الا جيتي تشوفو، فهمتوني؟ خاصو يتعاود من الاول ولا يبنيو شي سوق جديد. قال لك كان واحد المشروع، قال لك غادي يتعاود من الاول. ها السوق البلدي تيكيوين، باش تقولوا لي ما كاينش عاوتاني هذا، فهمتوني؟ شوف ها الداخل ديالو كيدير عامرة بالقواعط وبالازبال، فهمتوني؟ خاصهم يتهلاو في الحاجة ولا يحيدوها. شوف ها البناية مهترئه هذا، فهمتوني؟ نرجو من المسؤولين هذا اعاده النظر، فهمتوني الخوت؟ ايوا صباح الخير لكم بعدا، كلشي مزيان. هاد الاقامات هادو اللي حدايا سميتهم اقامات اليمن، حنا مقابلين مع هذا، مقابلين مع سوق الخميس، فهمتوني؟ وغاديين دابا و نصور لكم، تنعطيكم المعطيات. هاد البارتي هادي تيريحو فيها، ولكن باقي ما كاين والو. هاد تيدوز من هنا الطوبيس، راه دا شي ناس، راه وقف هنايا، وقف هنايا دابا، فهمتوني؟ قلت لكم هذا يا يعاودوه من الاول ولا يحيدوه. قال لك كان واحد المشروع، قال لك غادي يقادوه من الساسو حتى راسو، يعني غادي يريبوه كامل وغادي يعاودوه من جديد. هادشي اللي سمعت. هو ان شاء الله، ان شاء الله. ولكن هذوك التجار اللي جيتي تشوف عاوتاني، هذوك التجار فين يمشيو؟ راه هذا هو الاشكال عاوتاني، هذا هو الاشكال. سوق الخميس تيكيوين هذا، فهمتوني؟ رسالة واضحة للجميع، رسالة واضحة للجميع وصافي. هنا راه كاين الكراجات، ولكن حتى واحد ما تيبغي يعمر هنايا. هذوك البارتيات الجداد، الكراسة الجداد هنايا، المحطة. ايوا خير. يلا الشي اللي نقول على هاد السوق هذا، سوق الخميس تيكيوين اكادير، جامعة اكادير. يلا تهلاو، الى اللقاء.